عسلامة أوفياء مهرجان كرتاج في دورته ال51 الليلة السهرية 11 من الفستيفال، وباش نقدموا لكم الليلة لوركستر سيمفونيك دو بو اللي جاينا من فرنسا بقيادة المايسترو التونسي فيصل القروي، وباش يكونوا معاه زاده ديزارتيست توانسة امام دي سوليست. لوفرتور باش تبدا مع لينوس دو فيغارو متاع موزار، لا دوزيام بارتي باش تكون كونسيرتو بور فيولون اوبوس 35 دو تشيكوفسكي، et la troisième et la principale partie ريمسكي كورساكوف شهرزاد، وهي قصيدة سيمفونية مستوحاة من خرافات وحكايات ألف ليلة وليلة، وباش يتخلل العرض فقرات غنائية وليكتور بين كل بارتي وبارتي. هذا سبيكتاكل متاعنا الليلة، أنا ما نطولش عليكم، نخليكم مع سبيكتاكل شهرزاد. ولهذا حكاية فقد لا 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 عبثا تحاولين، لن أستمع إلى ما تقولين، فحكاياتك تلك التوال التي تروينها ثم تعلقينها وتعلقينني بها حتى أضطر إلى الإبقاء على حياتك. لا، لن أستمع إلى حكايات ولن تأخذيني برواياتك. Tout simplement, c'était magique. C'est un très bon spectacle, dommage qu'il n'y avait pas beaucoup de monde. فرحان اللي مش كان احنا في كارتاج شفناها، لكن فما عملنا دي زيكران جيون، تونيزي تيليكوم عملت دي زيكران جيون في قروان وفي مدن اخرى، وانا سعيد اللي نجموا هذه حلقه التواصل بين الشعوب وبين الفئات وبين المدن، ان شاء الله نكملوا هكا. سيتي سبيكتاكولير، طيارة على الاخر، عجبنا برشا بهاك السبيكتاكل. جوسك لا احسن ليلة انا عجبك. C'était très original d'avoir fait interpréter le texte par une actrice tunisienne en arabe pour expliquer un peu le thème de Shahrazad. لا حلو باهي برشا، أول مرة ندخل للحق أنا راه، أما عجبتني بالحق، ما كنتش نتصور روحي باش ندخل العرض كيما هكايا معناتها، أما دخلت لها المرة هذه حلوة برشا. بقى العرس رائع خارق العاده، انا شخصيا عجبني جدا، وهذا ونقولوا انا اللي عجبني زاد ايضا ربما اللي هذه الاوركستر تاع بو عطاه قيمه، خصوصا الشيف دوركستر هو تونسي وفرنساوي على فوا،
دونك هذه حاجه ايجابيه نعتبرها، وسهره نجم نكون ناجحه بمعنى الكلمه. عرض شيق، واحد عمل كور نتاع موسيقى جيده ونحى شويه حاشاكم تلوث نتاع برشا موسيقات غالبه تو في الاذن المستمع التونسي خاصه. عمل كور فهمتي خارج شيخ، واحد كي يقولش عليه يمشي على السحاب. Le chef d'orchestre il nous a ébloui, un grand artiste. معناتها بدنو الكل il était dedans. العرض حلو هو، معناها تونس لازم شهرزاد، معناها c'est très cliché. La salle était transportée, moi j'ai trouvé, et nous, avec mon ami Dalia Lokbi aussi, on était heureux pendant cette soirée. En fait, وقت اللي اتفقنا مع l'orchestre de Pau وجاو بحذايا قالوا لي لوفر سي شيرازاد، وحشتنا بشخص اكتور يكون مثلا يقول نصوص بالفرنسيه. انا بالنسبه لي تو سويت نعرف لوفر شيرازاد، قلت لهم لا، قلت لهم عندي الشخص اللي يلزمكم، وخممت مباشره في عليا السلامي واقترحتها عليهم، سمعوها وبالفعل خاطر هي تغني اوبرا وفي نفس الوقت عندها الإلقاء باللغة العربية الفصحى، فكانت الشخص المناسب في المكان المناسب. En fait, ça a été assez compliqué de trouver le texte parce que à l'époque, bon, je connaissais Scheherazade comme tout le monde, mais je ne connaissais pas les détails de Scheherazade, de Rimsky-Korsakov. Et en fait, je pensais que c'était un poème symphonique comme les autres, c'est-à-dire où il y a une histoire claire et le roi entre et elle sort et le naufrage du bateau, etc. Et en fait, non. اليوم الجوق السيمفوني متاع بو، هي مدينة جنوب فرنسا، جاء باش يحضر يشارك في هذا المهرجان الشهير. ويعني كانت يعني مبادرة من مدينة بو رغم الأحداث المأساوية التي عاشتها تونس. رئيس البلدية وهو رئيس الجوق وقرر باش يبقي على المشروع ويجي يعني نفسه إلى مدينة تونس باش يحضر هذه السهرة، وبعد غدوة يروح للجيم باش يحضر في السهرة الموسيقية مع نفس الجوق، مع نفس العازفة على الكمان. La genèse du projet, ça fait 1 an que nous travaillons sur ce projet. C'est à l'invitation du Festival de Carthage, du Festival international de Carthage, en partenariat évidemment avec l'Institut français, l'ambassade de France. C'est l'ambassadeur qui a initié comme ça au départ, ensuite avec Sonia, la venue de l'orchestre de Pau. Et malgré les drames survenus il y a très peu de temps, eh bien nous avons décidé, le maire de Pau, François Bayrou, qui était ici, qui est un homme politique important en France, a décidé de maintenir le déplacement. Voilà. Et donc c'est 1 an de travail et nous sommes là ce soir. Je suis très très heureux. Surtout qu'il s'agit de culture et de musique, c'est-à-dire le langage par lequel les hommes se rencontrent, se comprennent. Alors on a décidé de le maintenir, et comme c'est moi qui ai pris la décision de le maintenir, il fallait qu'ils viennent. Il fallait que je vienne avec eux. Et Faisal Karoui et moi, nous avons décidé donc ensemble et de maintenir la venue et que je vienne et que plusieurs de mes adjoints viennent avec moi. هزتنا الموسيقى الكلاسيكية بالعمق متاعها الديسيبلين وبرشا نوبليس من عالم الغرب إلى عالم الشرق، وحكايات 1000 ليلة وليلة، وحكيت لنا شهرزاد على مقاومتها للموت عبر الخرافة، الحكاية والقصيدة. كان سبيكتاكل تقدم برشا بيرفكسيون، برشا جوستيس، وتألقت فيه سورتو الفنانة التونسية عليا السلامي. احنا مازلنا معاكم، تابعونا على شين يوتيوب والباج اوفيسيال تونيزي تيليكوم. اما قبل نخليكم مع كود كور تري سبيسيال المرة هذيا للفنان التونسي، لا ريفيلاسيون متاع دورة مهرجان كرتاج ال51، جاسر حاج يوسف، اللي قبلناه في التحضيرات الأخيرة للعرض متاعو 30 جويلية في انترفيو حصري. جاسر حاج يوسف يعني موسيقي عازف ملحن تونسي، بديت بيان سور في تونس، تعلمت الموسيقى التونسي والموسيقى العربي وقريتهم برشا، وعزفت مع يعني دي ريفيرونس في تونس كيما كان عندي شرف يعني صاحبت الأستاذ صالح المهدي، شبيلة راشد، صفية شامية، عزفت في الأوركستر سيمفونيك تاع تونس، عزفت مع فوزي شكيلي، عزفت يعني الحاجات اللي حبيت نعملهم في تونس عملتهم يعني من الناحية الموسيقية. ومن بعد كانت عندي يعني الكيوريوزيتي باش نشوف حاجات اخرين، نجرب حاجات اخرين، هذاك علاش سافرت برشا
خدمت مع موسيقيين من الهند، من تركيا، من فرنسا، من أمريكا. عملت الجروب متاعي اللي هو يعمل يعني جروب متاع جاز، عملت معه الالبوم سيرة اللي هو موش يعني موسيقيين جاز كهو، يعني موسيقى جاز لكن كلها مستوحاات من الموسيقى التونسية ومن الموسيقى العربي. والبروجي هذا قاعد يكبر بشويه بشويه، يكبر بشويه بشويه. بدا مره ينزيد اوركسترا سيمفونيك، مره ينزيد ان كور فيها 120 مغني. باش نجيو توا القرطاج باش يكونوا معنا يعني اعلام من الاعلام الموسيقيه العالميه، من ايران، من فيتنام، من المانيا، من فرنسا، من البرازيل. يعني الحكايه قاعده تكبر بشويه بشويه، وفرحان برشا على خاطر هذا الحاجه اللي حبيت نعملها من الاول، وقربنا يعني للهدف. العروض متواصلة في دورة كرتاج 51. عندنا لو 30 جويي جاسر حاج يوسف في سبيكتاكل سيرة، لو 31 جويي أمال ماهر اللي جايتنا من مصر الصوت الطربي اللي تميزت في أداء أم كلثوم، ولو 1 أوت عندنا سبيكتاكل تميورث من تونس للفنان طاهر الجيزاني. وحينما أدرك شهرزاد الصباح سكتت عن الكلام المباح.